بسم الله الرحمن الرحيم. يشرفني باسمي ونيابة عن الذوات الزميلات والزملاء أعضاء هيئات جمعية عون الثقافية الوطنية أن أتقدم من مولاي صاحب الجلالة الهاشمية الملك عبد الله الثاني ابن الحسين وصاحبة الجلالة الملكة رانيا العبد الله بأسم آيات التهاني والتبريكات بمناسبة زفاف صاحب السمو وملكي الأمير الحسين بن عبد الله ولي العهد المعظم، داعين الله العلي القدير أن يمن على سيدي صاحب السمو الملكي وزوجه بحياة ملؤها السعادة والفرح والبهجة والسرور.